بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. اللهم إني أعيذك من أثر عين أصابت عقلا فبدلته، أصابت علما فضيعته، أصابت ذكاء فسحقته، أصابت جسدا فأمرضته، أصابت عضوا فأبطلته، أصابت جمالا فشوهته، أصابت شعرا فأسقطته، أصابت أعينا فأمرضتها، أصابت رحما فعقمتها. اللهم ارزقه الهدوء والسكينة، واجعله مرتاحا بالأمن والطمأنينة. اللهم إنه يشعر بالدجر والسخاب، فاجعل نفسه دائمة هادئة مطمئنة. اللهم اجعله من الهينين اللينين، ومن الصالحين المصلحين. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، ومن شر نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك، أعوذ بكلمات الله التامة من كل شر وشيطان وهامة، ومن كل عين لامة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. اللهم رب الناس، أذهب الباس، اشف أنت
الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم غارت النجوم وهدأت العيون وأنت الحي القيوم الذي لا تأخذك سنة ولا نوم اللهم باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفعه فإن أمسكت نفسي فارحمها وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين اللهم إنك خلقت نفسي وأنت توفاها لك مماتها ومحياها فإن أحييتها فاحفظها وإن أمتها فاغفر لها اللهم لا تريه في منامه إلا كل جميل وأدخله في نوم عميق يريح جسده بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم إني أعيذك من أثر عين أصابت عقلا فبدلته أصابت علما فضيعته أصابت ذكاء فسحقته أصابت جسدا فأمرضته أصابت عضوا فأبطلته أصابت جمالا فشوهته أصابت شعرا فأسقطته أصابت أعينا فأمرضتها أصابت رحما فعقمتها اللهم ارزقه الهدوء والسكينة واجعله مرتاحا بالأمن والطمأنينة اللهم إنه يشعر بالدجر والسخاب فاجعل نفسه دائمة هادئة
مطمئنة. اللهم اجعله من الهينين اللينين ومن الصالحين المصلحين. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، ومن شر نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك، أعوذ بكلمات الله التامة من كل شر وشيطان وهامة، ومن كل عين لامة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. اللهم رب الناس أذهب الباس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم غارت النجوم وهدأت العيون، وأنت الحي القيوم الذي لا تأخذك سنة ولا نوم. اللهم باسمك ربي وضعت جنبي، وبك أرفعه، فإن أمسكت نفسي فارحمها، وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم إنك خلقت نفسي وأنت توفاها، لك مماتها ومحياها، فإن أحييتها فاحفظها، وإن أمتها فاغفر لها. اللهم لا تريه في منامه إلا كل جميل، وأدخله في نوم عميق يريح جسده. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء،
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم إني أعيذك من أثر عين أصابت عقلا فبدلته، أصابت علما فضيعته، أصابت ذكاء فسحقته، أصابت جسدا فأمرضته، أصابت عضوا فأبطلته، أصابت جمالا فشوهته، أصابت شعرا فأسقطته، أصابت أعينا فأمرضتها، أصابت رحما فعقمتها. اللهم ارزقه الهدوء والسكينة، واجعله مرتاحا بالأمن والطمأنينة. اللهم إنه يشعر بالدجر والسخاب، فاجعل نفسه دائمة هادئة مطمئنة. اللهم اجعله من الهينين اللينين، ومن الصالحين المصلحين. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، ومن شر نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك، أعوذ بكلمات الله التامة من كل شر وشيطان وهامة، ومن كل عين لامة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. اللهم رب الناس أذهب الباس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم غارت النجوم وهدأت العيون، وأنت الحي القيوم الذي لا تأخذك سنة ولا نوم. اللهم باسمك ربي وضعت جنبي، وبك أرفعه، فإن أمسكت نفسي فارحمها، وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم إنك خلقت نفسي وأنت توفاها، لك مماتها ومحياها، فإن أحييتها فاحفظها، وإن أمتها فاغفر لها. اللهم لا تريه في منامه إلا كل جميل، وأدخله في نوم عميق يريح جسده. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات
النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. اللهم إني أعيذك من أثر عين أصابت عقلا فبدلته، أصابت علما فضيعته، أصابت ذكاء فسحقته، أصابت جسدا فأمرضته، أصابت عضوا فأبطلته، أصابت جمالا فشوهته، أصابت شعرا فأسقطته، أصابت أعينا فأمرضتها، أصابت رحما فعقمتها. اللهم ارزقه الهدوء والسكينة، واجعله مرتاحا بالأمن والطمأنينة. اللهم إنه يشعر بالدجر والسخاب، فاجعل نفسه دائمة هادئة مطمئنة. اللهم اجعله من الهينين اللينين، ومن الصالحين المصلحين. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، ومن شر نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك، أعوذ بكلمات الله التامة من كل شر وشيطان وهامة، ومن كل عين لامة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. اللهم رب الناس، أذهب الباس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم غارت النجوم وهدأت العيون، وأنت الحي القيوم، الذي لا تأخذك سنة ولا نوم. اللهم باسمك ربي وضعت جنبي، وبك أرفعه، فإن أمسكت نفسي فارحمها، وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم إنك خلقت نفسي وأنت توفاها، لك مماتها ومحياها،
فإن أحييتها فاحفظها، وإن أمتها فاغفر لها. اللهم لا تريه في منامه إلا كل جميل، وأدخله في نوم عميق يريح جسده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. اللهم إني أعيذك من أثر عين أصابت عقلا فبدلته، أصابت علما فضيعته، أصابت ذكاء فسحقته، أصابت جسدا فأمرضته، أصابت عضوا فأبطلته، أصابت جمالا فشوهته، أصابت شعرا فأسقطته، أصابت أعينا فأمرضتها، أصابت رحما فعقمتها. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شر وشيطان وهامة، ومن كل عين لامة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. اللهم رب الناس، أذهب الباس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم غارت النجوم وهدأت العيون، وأنت الحي القيوم الذي لا تأخذك سنة ولا نوم.
اللهم باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفعه، فإن أمسكت نفسي فارحمها، وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم إنك خلقت نفسي وأنت توفاها، لك مماتها ومحياها، فإن أحييتها فاحفظها، وإن متها فاغفر لها. اللهم لا تريه في منامه إلا كل جميل، وأدخله في نوم عميق يريح جسده.